ومنها لم يكن هذا الحادث ليمر بسلام، فقد كان الشرارة التي تسببت في هلكة العرب كما في الحديث: يبايع لرجل ما بين الركن والمقام ولن يستحل البيت إلا أهله، فإذا استحلوه فلا تسأل عن هلكة العرب، لأن نظرة العرب إلى هيئة كبار العلماء في السعودية أنهم هم القطب الذي يدور عليه رحى الإسلام، وهم قدوتهم في الدين، فيفهمون الدين على وفق ما يملونه عليهم، فعند ذلك لا تسأل عن هلكتهم بسبب اتباعهم. فإذا كانت الثقافة الدينية في القرى أدت إلى الإلحاد في الحرم، فإن هذه الثقافة من باب أولى ستؤدي إلى استحلال الدماء في بقية العواصم العربية. ولذا شرقت الهلكة وغربت، فخربت بغداد، وذبحت الجزائر، وضربت الرياض، ونسفت الشام، وقصفت صنعاء، وأحرقت القاهرة، وقذفت ليبيا، ولا تسأل عن هلكة العرب. فصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ويل للعرب من شر قد اقترب. ومنها أن تسببت حادثة جهيمان في نشر ثقافة واسعة عن المهدي، وأثارت ضجة صاخبة، وقدمت دعاية مجانية للمهدي العائذ الثاني، ليعلم الناس عن أحواله وحقيقته ووقت ظهوره. الحرم في في الوقت هذا في أطياف من الدنيا كلها، في أفارقة وفيهم من كذا ما يفهمون إيه اللي بيحصل، لأن هم برضه لما وقفوا في الحرم في بعد الفجر وإن ظهر عندنا المهدي وكذا، الناس ما يفهموا إيه. فخطبت عنه المنابر، وكتبت عنه المحابر، وألفت فيه المصنفات، فاستيقظ من كان نائما، وأشرب الناس حبه وذكره. لقد كانت حادثة حركة جهيمان بالنسبة لحركة أنصار الإمام المهدي عليه السلام بمنزلة الفجر الكاذب الذي يلوح في الأفق قبيل ظهور الفجر الصادق، ينبه الغافل ويرشد الجاهل إلى ظهور الإمام المهدي الحقيقي. فلا تقنع بأول ما تراه، فأول طالع فجر كذوب. قد أخذ آل سعود فرصة كاملة ووقتا كافيا لمراجعة أمرهم، ولقد كان التحذير والنذير واضحا في حادثة جهيمان أن يعودوا لمثله أبدا. السعودية لم تكن كذلك قبل 79. السعودية والمنطقة كلها انتشر فيها مشروع الصحوة بعد عام 79 لأسباب كثيرة ليس المجال اليوم ذكرها. فنحن لم نكن بالشكل هذا في السابق، نحن فقط نعود إلى ما كنا عليه، الإسلام الوسطي المعتدل المنفتح على العالم وعلى جميع الأديان وعلى جميع التقاليد والشعوب. 70% من الشعب السعودي أقل من 30 سنة، وبكل صراحة لن نضيع 30 سنة من حياتنا في التعامل مع أي أفكار متطرفة، سوف ندمرهم اليوم وفورا. هناك انتشار واسع لمنظور أن النوع المطبق من التعاليم الإسلامية في السعودية هو قاس وصارم ولا هوادة فيه. هل هذا حقيقة؟
بعد عام 79 باتت هذه حقيقة. كنا ضحايا خصوصا من بين أبناء جيلي الذين عانوا من هذا كثيرا. كيف كانت السعودية قبل عام 79؟ كنا نعيش حياة طبيعية جدا كبقية دول الخليج. كانت النساء تقودن السيارات، كانت هنالك صالات سينما في السعودية، كانت النساء تعملن بكل مكان. كنا أشخاص طبيعيين نتطور كأي دولة أخرى في العالم حتى أحداث عام 79. التلفزيون، المظاهر العامة، الجرائد كانت تعرض صور البيكيني، والتلفزيون يجيب أغاني غربية وخلاعة، يعني حاجة قريبة من خلاعة. أذكر النوادي الرياضية كانت تعرض بورنوغرافي، كانت تعرض نوادي رياضية، سينما خلاعية كاملة لهذه الدرجة؟ نعم. وكان الناس يسمعون يدرون ولا أحد يعمل شيء. فأحدثت هذه ردة فعل، وكان لها دور في حماس الناس لهذه الجماعة، جماعة الشباب. شوف، ما في شك انه اليوم صار الموضوع، احنا اليوم اللعب على المكشوف. اليوم انت امام مثل ما قلت سندمرهم. معناه انه يعني هذه مرحلة يجب ان ننظفها. سندمرهم معناه انه دخلوا تمكنوا، وبعدين وين ودونا إلى الموت، ودونا إلى كوارث. 20 معتقلا في الساعات القليلة الماضية، كان على رأسهم مجموعة من أشهر الدعاة والمفكرين رغم خلو حساباتهم من أي حديث عن السياسة وأزماتها. ومضوا ونحن باقون. ولكنهم عادوا بفساد أعتى مما كانوا ابتدأوه قبل عام 1979 للميلاد. وصدق الله، ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وأفسد آل سعود في الأرض مرتين وعلوا علوا كبيرا، وصاروا هم والصهاينة وجهين لعملة واحدة، فأخرج الله ما كانوا يحذرون وطفح على ألسنتهم الحقد على الدين. قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. وعادوا لإظهار فسادهم الفاضح ونفاقهم الواضح بأقوى مما كانوا عليه. وسنة الله الجارية أن يعود عليهم بالمهدي حقا وصدقا. وإن عدتم عدنا. قال تعالى: وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. والعودة في هذه المرة إنما هو بفجر صادق وبالمهدي حقا وصدقا، وهو الذي جاءت به الآثار أنه هو من يطفئ الله به الفتنة التي أوقظت بتداعيات حادث استحلال الحرم، ويعيد للناس ألفتهم وبزارتهم التي أفسدت بعد حادثة استحلال الحرم، ويوقف الله به نزيف الاقتتال وسيل الدماء الذي أهلك العرب حتى وصل إلى الأماكن المقدسة في مكة المكرمة. فقد جاءت الآثار أن الناس يحجون معا ويعرفون معا على غير إمام، فبينما هم نزول بمنى إذ أخذهم كالكلب، فسارت القبائل إلى بعض فاقتتلوا حتى تسيل العقبة دما. فيفزعون إلى خيرهم فيبايعونه بين الركن والمقام، ولا يراق في بيعته محجمة دم،
لا يهرق دما ولا يوقظ نائما. فمن كان نائما في الحرم وقت بيعة الإمام المهدي فإنه لا يستيقظ من نومه إلا وقد تمت البيعة وانفض جمع المبايعين. والمهدي الحق يحثو المال حثوا بعد الحصار الخانق الذي بدأ على العراق ثم الشام وبعد تقطع التجارات والطرق. وقد امتدحت الآثار 7 علماء من آفاق شتى يبايع لكل واحد منهم 313 رجلا. وجاءت الآثار أن خلص أنصاره المبايعين على عدة أهل بدر 319 لا يسبقهم الأولون ولا يدركهم الآخرون. وترتيب وتنسيق 7 العلماء إنما هو قبل تعرفهم على الإمام المهدي، فطوبى لمن سبق إليه، فقد آن أوانه وأظل زمانه. وهذا الجيل هو الجيل الذي يظهر فيهم الإمام المهدي عليه السلام. قال تبيع: سيعوذ بمكة عائذ فيقتل، ثم يمكث الناس برهة من دهرهم، ثم يعوذ آخر فإن أدركته فلا تغزونه فإنه جيش الخسف. رواه نعيم بن حماد. سيعوذ بمكة عائذ فيقتل، والعائذ الأول هو القحطاني الذي أخرجته حركة جهيمان. ثم يمكث الناس برهة من دهرهم، وأشار بقوله من دهرهم إلى أن الجيل الذي عاش فصول قصة العائذ الأول سيدرك قصة العائذ الثاني. فإن أدركته فلا تغزونه، فإدراكه أمر ممكن لتقارب زمن ما بين العائذين. فإن أدركته فلا تغزونه فإنه جيش الخسف. انتهى العائذ الأول بالبيت الحرام محمد بن عبد الله القحطاني، وهو علامة لقدوم العائذ الثاني بالبيت الحرام محمد بن عبد الله المهدي من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من ذرية ولده الحسن والحسين عليهما السلام، وهو الذي يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا، ويحث المال حثيا ولا يعده عدا، يقيم الله به الخلافة على منهاج النبوة، ويبايع له ما بين الركن والمقام. فإلى ذلكم اللقاء. يا مهدي وملهمنا وأنت القائد العالم، جعلت الركن مدرسة لجيل واعد قادم، تعلم منك أن يسعى بسعي صادق جازم، وأن خلافة الإسلام حتما عدلها قائم. أمت وأمت على طاغ عنيد، سلام يا أبا الهدي السديد، سلام يا أبا النهج الرشيد، سلام يا أبا الهدي السديد، سلام يا أبا النهج الرشيد، أبا النهج الرشيد، سلام يا أبا الهدي السديد، سلام يا مولاي، سلام يا مولاي، سلام يا مولاي.